Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are practicing page number 48 of Qaida, and this is related to rules of Hamzatul Wasl. So we are practicing here. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم الدين الصراط المستقيم طعام الأثيم عذاب الجحيم الحمد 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 الذي اليوم السماء اذهب اعملوا اشتروا يعلموا اهدنا اهبطوا اصبر ارجعي انظر ادخلوا ادعوا اقتلوا سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.